ولا انسى ولا عشرة زي ولا انسى لو راجل اعمل حاجة لو انت ابوك اعمل حاجة لو انت راجل من ظهر راجل اعمل حاجة واللي خلعك لا انت ولا اللي تشددك ولا اللي جابك يا محمد هو عايز الشويتين اللي انت عملتهم دول اهدى بقى خلاص هو صور كده هقول شعره الشويه دي خلاص محمد يا سليم مبتدأ.com